الصين وروسيا هم اكتر ناس كسبت من الحرب على ايران. تقول لي ما هي الحرب وقفت. اقول لك ان اخطر تقرير طالع من مركز ابحاث الكونجرس الامريكي بيقول ان اللي جاي اخطر بكتير. التقرير بيحذر امريكا من المستفيدين ورا الصراع ده. طب وده ليه؟ ببساطه لان الحرب على ايران بقت نقطه استفاده ليهم. ايران مثلا بتدعم روسيا في حربها مع اوكرانيا، وبعتت لها مسيرات شاهد واللي حققت نجاح كبير في الضربات على اوكرانيا. في المقابل بقى اللي حصل، روسيا قدمت دعم استخباراتي للقوات الإيرانية وساعدتها في تحديد الأهداف اللي بتضربها بصواريخها سواء كانت في إسرائيل أو في الخليج. أيوة يا بهاء، يعني الاستفادة المادية فين بقى؟ أقول لك إن روسيا استفادت اقتصاديا بعد ما سمحت أمريكا للهند إنها تستورد بترول من روسيا. روسيا بقى باعت بكام؟ باعت ب 19 مليار دولار بترول للهند خلال شهر مارس اللي فات، وده أكبر دليل على استفادة موسكو من الحرب على إيران. أما الصين فهي بتعتمد أصلا بقالها سنين كتير على بترول إيران، ورغم الحرب اللي دايره من 28 فبراير الا ان تصدير البترول الايراني للصين ما وقفش، واللي وصل لاكتر من 2 مليون برميل يوميا في اوائل مارس اللي فات. يعني روسيا والصين بيدعموا ايران ومستفيدين من استمرار الصراع، بس عمرهم ما هيتدخلوا عسكريا بشكل مباشر. طب الوضع ايه بقى؟ وهل فعلا الحرب وقفت ولا احنا في هدنه والطرفين بيستعدوا لجوله ثانيه؟ انا مش هجاوبك على السؤال ده، اللي هيجاوبك تقرير مركز ابحاث الكونجرس بيحلل فيه كل اللي بيحصل حوالينا. عايزك تسمع وتفهم علشان مش هتلاقي حد يقولك الكلام ده غير في النقطة صفر. التقرير بيرصد 4 سيناريوهات احنا داخلين عليها. اولها ان احنا في هدنة غير مستقرة، القتال وقف صحيح والعالم بياخد نفسه، بس الحقيقة مش العالم لوحده اللي بياخد نفسه، لا، الطرفين امريكا وايران بيعملوا حاجة في الجيش اسمها وقفة تعبوية، يعني بيوقف القتال وبيراجع كل خططه علشان يحط خطة جديدة وفقا للموقف الحالي على الارض، وبيتم فيها اعادة شحن القوات دي وتعبئة ليها تاني. يعني مثلا امريكا بعتت طيارات شحن كتير للقواعد بتاعتها في الشرق الاوسط، ايران بقى بتحاول انها تعمل مناورات عن طريق المفاوضات وانها تاكد تحكمها في مضيق هرمز. السيناريو الاول بيقول ان القتال فعلا هيقف من غير ما يكون في اتفاق شامل او حل للقصه كلها تمنع تكرارها، وبيشبه اللي بيحصل دلوقتي زي اللي حصل في العراق سنه 91 في حرب تحرير الكويت، بس المواجهه الثانيه مع العراق اتاجلت لسنين. انما الوضع مختلف دلوقتي مع ايران، يعني الجولة اللي جاية هتبقى اقرب بكتير. ده بقى بالنسبة للسيناريو الاول. السيناريو الثاني بيقولوا ان في تسوية لازم هتتم في التفاوض، وده في حالة ان ايران وامريكا اقروا ان القتال هيجيب الخراب على الكل. السيناريو الثالث يبقى في خرق للهدنة او تصعيد عسكري كبير جدا بعد نهايتها. السيناريو ده للاسف بيرسم الخطوات اللي جاية، يعني مثلا بيقول ان امريكا تدخل بقوات برية وده هيكلف امريكا كتير جدا من تكلفة الحرب، ويقول لك ايه بقى كمان، يحصل انتفاضة شعبية جوه ايران، وطبعا ده يصب في مصلحة مين؟ اسرائيل. بس التقرير بيحذر من ان السيناريو ده هيفتح فوضى كبيرة جدا في المنطقة، وده اخطر على المنطقة كلها بما فيها مصالح امريكا في المنطقة. كمان التقرير بيقول ان لو النظام في ايران وقع فده هيهدد دول الجوار اللي هي دول الخليج بصورة كبيرة. التقرير بيستغرب من ان ازاي النظام في ايران ما وقعش رغم كل الضربات اللي نفذتها امريكا واسرائيل، وانهم في الكونجرس بيوصفوا الوضع الداخلي في ايران بالاكثر غموضا. ما هو بعد كل ده ولا في معارضة سياسية ولا قوة مسلحة جوه ايران ممكن تبقى تهديد للنظام اصلا او تبقى بديلة ليه. بلغة الارقام امريكا واسرائيل نفذوا اكتر من 10,000 ضربة جوه ايران، وده كلفهم مليارات الدولارات، سواء بقى قنابل ولا صواريخ او حتى تشغيل او خسائر في الطيارات الامريكيه. وده خلى البنتاجون وزاره الحرب الامريكيه تطلب ميزانيه زياده. كام بقى؟ 200 مليار دولار علشان تغطي تكاليف العمليات وتعوض اللي خسروه من ذخائر بقى ورادارات وانظمه دفاع جوي تم تدميرها واللي كانت في القواعد الامريكيه في الخليج. التقرير بيقول كمان أنظمة الاستخبارات الأمريكية بتتوقع أن النظام الإيراني هيستهدف الشركات الأمريكية بهجمات سيبرانية، وبيكشف أن ده حصل فعلا في 11 مارس اللي فات لما مجموعة قراصنة إيرانيين عملوا هجوم إلكتروني مدمر على شركة سترايكر، ودي شركة أمريكية بتقدم تكنولوجيا الخدمات الطبية. الخلاصة من التقرير ده أن القرار هيتم حسبه بواحد من السيناريوهات ال4، ويا إما يكون قرار فردي من ترامب أو الكونجرس يفرمله لأن تكلفة الحرب غالية جدا. وكنا احنا اتكلمنا عن الخسائر المباشرة أو غير المباشرة لأمريكا من الحرب دي في فيديو قبل كده. العالم كله ماشي في فوضى اقتصادية، وأمريكا اتأثرت جدا وخسرت كتير من غير ما يكون في أي رؤية واضحة ولا إجابة للسؤال ده. هو اليوم التالي من الحرب دي هيكون إمتى وهيحصل فيه إيه؟